في سيادتهم حتى يرضوا علينا ويخلينا نخدموا على رواحنا. اعلام جهوي مرئي يعني مش موجود، في بالنا احنا جايين من اعماق تونس باش نحكوا على تونس بحبنا لتونس، بنحكوا باعتدال لتونس، ونهمش مرة اخرى ونقصى من التلفزة العمومية، وهذه اشكالية كبيرة جدا. يعني رانا افراد احنا من تونس، وما تنسوش انه الشرارة انطلقت من الاعماق، فهمنا، مش في المركز. اذا اشكالية مرة اخرى، يعني هي تراكمات نتاع اخطاء واخطاء فادحة. علاش اقصائنا وتهميشنا؟ احنا افراد تونسيين وفاعلين في المجتمع المدني. سامحني، حتى في التلفزة الوطنية مانيش عارفين شكون يحكم تو، كل واحد يرمي الكره لغيره. البارح اتفقنا على انه ثلاثة باش يعطيونا ساعة من السياق مباشر، من بعد السيد اللي تحدثنا معاه ينكر complètement. رئيس التحرير. اللي هو ناجح المساوي. قول هاي l'équipe كيفاش تستنى، وهاي l'équipe عندنا كامل. الصباح واحنا نخدموا نعمل في الروبورتاجات وبعد شيء ما صارش. شو اسمه قيس معناها نتفق مع شو اسمه المساوي هذا وكذا و prévu ضيوف من جابس ومن معناها من ولايات اخرى ويروحوا بعد ذيك ترى شكون هو. كاو قيس. خاطر اذا انت مشيت للواحد احكي. هيجي تحطها في فيسبوك. واحد نشاور بالنصر وواحد اجا باش نبلو الولاد، اجا باش نبلو الولاد. وقت احنا نتعديو الاربعة. اي كيفاش؟ مشينا لسيدي بوزيد اليوم ولا ما كانش؟ اه صحيح، سبع ما يسالي. ما ثماش ايه؟ رسالة في التليفون في دي جي ما عادش تكلم. كمل كمل كمل، سجل ايه ما ثماش؟ ما كانش فما ترحيب بالتلفزه التونسية لانهم شافوا انه فما تقصير كبير في التخطيط التلفزة التونسية، رغم وجود برشا قنوات في سيدي بوزيد اخرى، ولكن التلفزة التونسية قاعدة غابت على سيدي بوزيد تقريبا اكثر من 10 ايام. اليوم لقينا مشاكل كبيرة في سيدي بوزيد، وزيد وقت نجيو لهنا للوحدة الانتاج التلفزيوني بصفاقس نقعدوا معناها كان نسيو باش ناخذوا l'antenne باش نجموا نقدموا حاجات معناها باش تنفع الوطن هذايا، باش توصل صوت الجهات نتاعك، باش توصل صوت جابس وصوت سيدي بوزيد. هذه الوسيلة الوحيدة اللي نجم نقدموا بها، هذه الوسيلة الوحيدة اللي نجم نوصلوا بها اصواتكم يا جماعة سيدي بوزيد، يا جماعة سيدي بوزيد ويا جماعة جابس. هذه الوسيلة الوحيدة وهذه اللي نجم نقدموا نعملوا. احنا تو تقريبا عناصر الفرقة، عناصر الوحدة الانتاج التلفزيوني كلها متوفرة، كلها موجودة، مسخرة روحها من الصباح، من امس الصباح وصلنا حتى المدى ساعة قالوا لنا ما فماش. واليوم كيف كيف من الصباح هانا حتى تو، هاو الوقت هذا تو الأربعة نتاع العشية، 4 نتاع العشية مازلنا ما خديناش الموافقة باش نخدموا على رواحنا. هو normalement 3. المفروض انه احنا عندنا مفاهمة مع رئيس التحرير 3 نتاع العشية ناخذ l'antenne باش يحكيو من جابس، باش نوريو سيدي بوزيد شنو يتكلموا فيها الناس، باش نوريو شنو صاير في صفاقس، ونحكيو مع مختلف الأطياف السياسية الموجودة في صفاقس. أنا نقول كلمة باختصار، قبل ما ندخل الإذاعة بصراحة كنت معبي بالتفاؤل، الآن أصاب بخيبة أمل بصراحة للأسف. الإعلام ما حبش يكذب. كنت صدقت أنه الإعلام يعني تغير لكن قاعد نعاين عن كثب اللي الأمل أكثر من اللازم، وإن شاء الله ما تكونش هذه هي الحقيقة. شكون السبب؟ مش الصحافي السبب. واللي الإعلام قاعد توا يحبط في ثورة الشعب. الأعوان باقيين يعانوا من الرابطة الرئاسية، المرؤوس يتبع رئيسه، والرئيس هنا اللغة الخشبية، يعني سنة تليفون تو نعدوا تو كذا، يعني اليومين ناس مجندة هنا الأخير ما شاء الله، يعني عمره ندخل الإذاعة هنا الناس مجندة، شيء يعني يفرح التوانسة، وبعد تونس يلتجئ القنوات الأخرى، يعني c'est contre-productif الحكاية، راهي باش تضر، هي ما يفهموش السادة فهمني أصحاب وصانعي القرار، راهي إشكالية، احنا فهمني توانسة راهي ونحبوا بلادنا، مش باش نضروا بلادنا بالعكس، ولسنا هنا للقصاص من الناس بالعكس. الناس ما يعرفوش شو معناها كي تقف تمد الميكرو للناس تحكيو يقولوا لك رانا نعرفوك، يلزمك تعدينا، نعرفوا تاريخكم كيفاش كنتوا تصورونا ما تعديوا حتى شيء، اما تو راهو تو يلزمكم تعديونا، ما عادش عندكم حتى عذر. الناس كنت تحكي على حرية الاعلام حرية التعبير، علاش تخلينا في احراج مع الناس؟ علاش تحبوا تواصلوا نفس القطيعة هذه؟ القطيعة يا اخي، الجهة في نص ولا تونس في نص، الاعلام في جهة وناس في جهة، علاش؟ سامحني سي قيس، نتمنى من المسؤول هذايا يرفض علانية، يقول أنا ما نحبش نعدي البث التلفزيوني للصفاقس، يا خويا ما هو شجاع فليقولها يعني أمام الجميع، فهمني، مش من وراء الستار كما كان ما يحبش يعدي البث في صفاقس، يقولها يقول أنا ما نعديش، حتى ما يعطيناش المبرر علاش يقول ما نعديش، كان عنده الشجاعة الكافية. لا هو مستعد يعديك لكن بالتسجيل. التسجيل ويتعدى بعد نصف الليل، غسل العباد. يتعدى بعد نصف الليل بعد ما ياخذ الناس الكل. التسجيل حتى حد ما هو ضامن يحكي معك بكل تجربه بكل. باش المقص يلعب. اي هكا هو كو. المقص. انا يخوف من الضيوف، يخافوا المقص يلعب، و finalement مش الضيوف برك، حتى احنا نحبوا نخدموا خدمة professionnellement. احنا تو في عهد جديد، في فرصة ان الناس كل نجموا نحكيو، الناس كل نجموا نعبروا، ما فماش علاش تقصينا.